ماشي بنور الله ماشي، ماشي بنور الله ماشي، ماشي بنور الله بدعي وأقول يا رب يا رب. ماشي بنور الله بدعي وأقول يا رب يا رب تبارك لي في عيالي وفي صحتي ومالي وفي كل أعمالي أسعى لما ترضى. ماشي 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 بنور الله يا رحمن يا الله يا رحيم يا الله يا ملك يا الله يا قدوس يا الله يا سلام يا الله يا مؤمن يا الله يا مهيمن يا الله يا عزيز يا الله يا جبار يا الله يا متكبر يا الله يا خالق يا الله يا بارئ يا الله يا مصور يا الله يا غفار يا الله يا قهار يا الله يا وهاب يا الله يا رزاق يا الله يا فتاح يا الله يا عليم يا الله يا قابض يا الله يا باسط يا الله يا خافض يا الله يا رافع يا الله يا معز يا الله وشوقا وشوقا إلى رؤياك رسول الله، وشوقا وشوقا إلى لقياك حبيب الله. يا مذل يا الله يا سميع يا الله يا بصير يا الله يا حكم يا الله يا عدل يا الله يا لطيف يا الله يا خبير يا الله يا خبير
يا حليم يا الله، يا حليم يا الله، يا عظيم يا الله، يا عظيم يا الله، يا غفور يا الله، يا غفور يا الله، يا شكور يا الله، يا شكور يا الله، يا علي يا الله، يا علي يا الله، يا كبير يا الله، يا كبير يا الله، يا حفيظ يا الله، يا حفيظ يا الله، يا مقيت يا الله، يا مقيت يا الله، يا حسيب يا الله، يا حسيب يا الله، يا جليل يا الله، يا جليل يا الله، يا كريم يا الله، يا كريم يا الله، يا رقيب يا الله، يا رقيب يا الله، يا مجيب يا الله، يا مجيب يا الله، يا واسع يا الله، يا واسع يا الله، يا حكيم يا الله، يا حكيم يا الله، يا ودود يا الله، يا ودود يا الله، يا مجيد يا الله، يا مجيد يا الله، ماشي بنور الله ماشي، ماشي بنور الله ماشي، ماشي بنور الله، بدعي وأقول يا رب، يا رب ماشي بنور الله، بدعي وأقول يا رب، يا رب تبارك لي في عيالي وفي صحتي ومالي، وفي كل أعمالي أسعى لما ترضى. ماشي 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 بنور الله، يا باعث يا الله، يا باعث يا الله، يا شهيد يا الله، يا شهيد يا الله، يا حق يا الله، يا حق يا الله، يا وكيل يا الله، يا وكيل يا الله، يا قوي يا الله، يا قوي يا الله، يا متين يا الله، يا متين يا الله، يا ولي يا الله، يا ولي يا الله، يا حميد يا الله، يا حميد يا الله، يا محصي يا الله، يا محصي يا الله، يا مبدئ يا الله، يا مبدئ يا الله، يا معيد يا الله، يا معيد يا الله، يا محيي يا الله، يا محيي يا الله، يا مميت يا الله، يا مميت يا الله، يا حي يا الله، يا حي يا الله، يا قيوم
يا واحد يا الله، يا واحد يا الله، يا صمد يا الله، يا صمد يا الله، يا قادر يا الله، يا قادر يا الله، يا مقتدر يا الله، يا مقتدر يا الله، يا مقدم يا الله، يا مقدم يا الله، يا مؤخر يا الله، يا مؤخر يا الله، يا أول يا الله، يا أول يا الله، وشوقا وشوقا إلى رؤياك رسول الله، وشوقا وشوقا إلى لقياك حبيب الله. يا آخر يا الله، يا آخر يا الله، يا ظاهر يا الله، يا ظاهر يا الله، يا باطن يا الله، يا باطن يا الله، يا والي يا الله، يا والي يا الله، يا متعال يا الله، يا متعال يا الله، يا بر يا الله، يا بر يا الله، يا تواب يا الله، يا تواب يا الله، يا منتقم يا الله، يا منتقم يا الله، يا عفو يا الله، يا عفو يا الله، يا رؤوف يا الله، يا رؤوف يا الله، يا مقسط يا الله، يا مقسط يا الله، يا جامع يا الله، يا جامع يا الله، يا غني يا الله، يا غني يا الله، يا مغني يا الله، يا مغني يا الله، يا مانع يا الله، يا مانع يا الله، يا ضار يا الله، يا ضار يا الله، يا نافع يا الله، يا نافع يا الله، يا نور يا الله، يا نور يا الله، يا هادي يا الله، يا هادي يا الله، يا بديع يا الله، يا بديع يا الله، يا باقي يا الله، يا باقي يا الله، يا وارث يا الله، يا وارث يا الله، يا رشيد يا الله، يا رشيد يا الله، يا صبور يا الله، يا صبور يا الله، ماشي بنور الله ماشي، ماشي بنور الله ماشي، ماشي بنور الله، بدعي وأقول يا رب، يا رب ماشي بنور الله، بدعي وأقول يا رب، يا رب تبارك لي في عيالي وفي صحتي ومالي، وفي كل أعمالي أسعى لما ترضى. ماشي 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 بنور الله
القادر